السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله دائما متابعي قناتكم نورانيات. اليوم الحلقة عن الغيث والمطر. تابعونا بعد قليل. من جديد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدعو الله دائما لي ولكم بتمام النور والنعمة، وأحب كالعادة أن أذكركم بأن ما تسمعونه وتشاهدونه في هذه القناة هو اجتهادي الشخصي فقط. إن أخطأت فمن نفسي ولنفسي، وإن اهتديت أو وإن أصبت فمن الله وبفضل الله ونعمته. بدنا نحكي اليوم عن الغيث والمطر. الحديث كثر عن معنى الغيث أو متى نستخدم الغيث، متى نستخدم المطر، حتى قالوا أنه المطر يعني عذاب وإلى آخره من الكلام اللي ممكن تقرؤونه على صفحات التواصل الاجتماعي. قيل في الفرق بين كلمتي الغيث والمطر أن الغيث جاء في كتاب الله ليصف حالة الخير، في حين أن المطر جاء ليصف حالة العذاب. وهذا وإن كان صحيحا إلى حد ما، إلا أنه لا يخلو من بعض النقص في البيان. يعود الجذر اللساني لكلمة الغيث إلى غيث غوث، وهو الماء ينتشر مطرا أو يتوالى من كثرته. وقد ورد هذا الجذر ومشتقاته في كتاب الله 8 مرات. يقول سبحانه وتعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. سورة الشورى الآية 28. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم ب1000 من الملائكة مردفين. سورة الأنفال الآية 9. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. سورة يوسف 49. من هذا الاستخدام يمكن توجيه الدلالة القرآنية للجذر غيث وغوث إلى أنه يغيث الخلق فيكون نافعا وفي وقته بالضبط، وعادة ما يأتي من وراء حاجة، لأنه يغوث وينجد الناس من المحل من المرض من الخوف ومثل ذلك. وهذا غالب استخدام الجذر قرآنيا. لكن هناك استخدام مرعب للجذر في قوله تعالى: وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. سورة الكهف 29. واضح الفرق بين قبل وبين بعد. الآن يعود الجذر اللساني لكلمة المطر إلى مطرة، وهو انسكاب أو انحدار بقوة أو سرعة مع استرسال. وقد ورد هذا الجذر ومشتقاته في كتاب الله 9 مرات. يقول سبحانه وتعالى: وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. سورة الأعراف 84. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. سورة الحجر 74. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. سورة الفرقان 40. إذن من هذا الاستخدام يمكن ببساطة توجيه الدلالة القرآنية للجذر مطر إلى أنه يحمل عذابا لمن يصيبه، ولكن الأمر هنا هو وجود همزة السلب في أول الكلمة لتصبح أمطر،
وليس مطر. أمطر هي همزة السلب، تسمى همزة السلب. هنا يتغير المعنى إذ ينتقل الفعل من اللازم إلى المتعدي، وهذا يعني سلب الإرادة من ذات الفعل، سلب الإرادة من ذات الفعل لصالح طرف آخر لتكون إرادته هو. بمعنى الجذر مطر تحول من حالته الإيجابية الخير إلى حالة جديدة سلبية هي السوء، وذلك لأن الله أراد به ذلك في الحالات المذكورة في كتابه. أظن المعنى صار واضح. المطر خير، هذا بالضبط استخدام الكلمة أمطر قرآنيا، ولذلك خلط الكثيرون بين أمطر ومطر ظنا منهم أنهما يحملان الدلالة ذاتها، ولكن هذا غير صحيح. جاءت كلمة مطر دون أن يسبقها فعل بهمزة السلب أمطر مرة واحدة في قوله تعالى: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة، إلى آخر الآية: ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا، الآية من سورة النساء 102. إذن هي لا تشير إلى السوء ولا تشير إلى العذاب مطلقا، بل هي تحدد بالضبط دلالة الكلمة وتميزها تماما عن الغيث كما سيأتي. المطر يعني كما قلنا هو انسكاب أو انحدار بقوة أو سرعة مع استرسال، وهو يحمل ماء يأتي من السماء، والماء بركة ورحمة وطهارة تجعل كل شيء حيا. يقول سبحانه وتعالى: هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون، سورة النحل 10. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون، سورة الأنبياء 30. ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون، سورة الأعراف 96. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام، سورة الأنفال 11. إذن المطر الذي يحمل الماء ذي البركة والطهارة هو مطر رحمة لا مطر عذاب، بينما عندما تدخل همزة السلب إليه بإرادة الله فهي تسلب منه تلك الرحمة وتستبدلها بالعذاب. الخلاصة: الغيث ما يغيث القلوب عندما يأتي، والمطر كل ما عدا. الغيث ما يأتي في وقته تماما بعد حاجة شديدة وتعب وطلب ودعاء وقنوط. المطر يأتي من غير حاجة، من غير حاجة متكررة أو من غير طلب مستمر، فإن جاء في وقته في غير وقته أو بشكل غير متوقع فإنه قد يسبب الأذى لبعض الحالات، كشأن المسلمين المحاربين الذين ورد ذكرهم الذين قرأت عليكم الآية من سورة النساء 102: إن كان بكم أذى من مطر، هذول حالة خاصة بس هذول، فجاء المطر ليسبب لهم بالذات الأذى في حالهم ذاك في موقفهم ذاك، بينما جاء بركة لغيرهم، قد يكون جارهم ينتظر المطر، وهذا ليس بعذاب أو عقاب كما رأينا. كمثال للاستخدام يمكن تسمية الماء النازل من السماء في ألمانيا مثلا في فصل الشتاء مطر، لأنه ينزل بشكل عادي اعتيادي وكثير ومن غير حاجة وفي وقته وفي غير وقته، بينما يمكن تسمية الماء النازل من السماء في واد أو صحراء في الكويت أو السعودية أو الخليج مثلا
يمكن تسميته غيث لأن الجميع ينتظره ويطلبه. وقد ينزل الماء من السماء في وقت حصاد القمح مثلا وهو غير متوقع وفي غير وقته، فيسبب بذلك أذى للمحاصيل، وبالتالي لأصحاب المحاصيل هؤلاء فئة محددة منهم فيسمى مطرا أو أمطرت، الآن أمطرت، لكنه في الوقت ذاته قد لا يكون أذى لغيرهم. بالعكس، في ناس تكون مبسوطة كثير وتشرب قهوة على المطر. وما نزل من السماء من ماء عندما احترقت غابات الأمازون هو غيث لمجيئه في وقت الحاجة الشديدة والطلب والرجاء، فأغاث الكوكب كله. الغيث خير والمطر خير بشكله العام كذلك. الغيث لا يحمل معه سوى الماء والعون، بينما المطر قد يحمل ماء فيكون رحمة، وقد يصبح أمطر ليحمل حجارة أو شيئا آخر أراده الله فيكون عذابا. وفي الحالتين الأذى والعذاب يبقى تأثيره محدودا وليس عاما. والله الأعلى والأعلم. أتمنى أكون وفقت في هذه الحلقة. حتى فيديو جديد، شارك النور، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.